السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوة الكرام، كيف العادة أسعدتك فيديو جديد، expo bar جديدة. اللهم بارك. كما كتعرفونا، الجودة والنقاء، ما كنديروش la ferraille. هانتا جي كاركرطة، تبارك الله، مفيكسيه في بلاصتها مزيان، كلشي هو هذاك. câblage ديالها d'origine، كلشي d'origine. chaudière تبارك الله، اللهم بارك، وزيد في ذلك اليدين ديالها تبارك الله، les volants top، manomètre جديد، دوطات جديدين، كلشي جديد على بركة الله. نعصرو بها شي قهوة الاخوان باش تتاكدوا من الماكينة ديالنا لان كنجيبو لكم غير الجديد، ما كاينش la ferraille. الله يبارك. الاستاذ هو كيعصر القهوه. عيد السي حمزة الغزال. ها خويا حمزه، عطينا شي قهوة ال client ديالنا مزيانه. بسم الله. كما كتشوفوا الاخوان، اللهم بارك، العسل هو العسل يا اخي العسل. اللهم بارك وزيد في ذلك. السكر طايح طاع، الله يدير الخير. هيا la mousse ديالنا، ما شوف القهوة كيطلع تبارك الله. شوف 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 اخوان، هذه قهوة ديال الهري. شو la mousse؟ كما كتشوف la mousse، بالنسبة لي راه قهوة ديال الهري، ماشي شي qualité اللي غنقولوا زعما تقدر تعصر بها قهوه، ولكن ما عندي ما نقولوا، صافي، expo bar هي expo bar. وقطع، الله يدير الخير. فيديو جديد ان شاء الله، مرحبا بالجميع.